مش مرتاح. يا ربي الله يعطيكم الصبر. والله دروكا كون جيت شي مرة وقلت لكم الفلكه لله، هي واحد ما يتلا والراه شيباني يجرني من كمي. الكريمي انا الاول كان عيا عندي الجلبه، راه كتعرفنا كندورو معاك ديما، حنا بين حوله خدنا. راه خويا راه ودي الله يشهد عليك لاباس تحركت هاد الجهة. اودي قضية كاينه، ديري لكم بحال هكا، وراه كاين بنادم راه كثاريه عندي الطلبة هنا مساكن كيقراو، حتى انا نكريت عليهم تيخدموا، نكريتي عليهم اللي ما عندوش الله يحن عليه هو به. راه كاين مسكين اللي عزاز عليه وبغى يدور معنا وما عندوش، والله يجيب لك الرزق. ما هذا الا عندك الله يهديك، انا راه ما نزيرك شيء. واش انا كنتحرك في الحلقة ولا؟ انا ما كنت انا في الحلقة، انا كنت ندير حانوت وكنطلق الكريدي، كيجيو عندي الفقراء، ها على كبار مزيان دير لي سيور ودير الخميره الرومية ودير الزبدة، انا قالوا باكية، قالوا باكية، هاك خلص الباكيه وعقد على القالب، خلص الباكيه قال على القالب 80,000 ريال هو. وانا سيادنا البداية تاعتي، انا غادي نعاود لكم لك البداية تاعتي، والله القسم قسما بالله، وهذا المغرب هذا وناقص فيهم من عمري. انا كنت خدام في l'usine ديال كوكا سنين في سلا، انا تحقرني عمري ما شفت، حتى انا عمري ما شفتك والله. جرى لي مول l'usine كاع كنجمع حلقة كنخدمو ونبقاو بلا قادمونا كاع ما تدخل الشيخ كلشي جامعهم قلاويه قال لي كاع لا خرجت على الخاطر ديالي. جاتني هاد الخدمة بخير كوكا طيح مشي كامل طردك كي البوطه كان هنا مالو ضربوه رجع لي مارشاريان وانا مقلوب ونطير، جي حدا شي دفع مشي لي السوق راه عقل. ايه راه كاين اللي مشى للخارج جاب طوموبيل جمع فيها الدوار كامل قتلو. يلا المولى اخوك. هو واحد الفقير والله الا كنحلم به، وجاب الله فاميلتنا بعدا غادي المولى طلع الله ولا خريمي. واحد البيجو ديال برا فيها 40 عاود ما حتى كتسخن هي كتيري، بيضور في واحد ال virage والبحر لتحت هي تقرد. الفقير هو الكوسه للبحر. هذا الكال قال ما يحصى في مولاي يعقوب. اييه هذا سخون الوالي وراك معشرنا خالي، راك مخيم معاك ابيلا. على ولاد اليوم يسوقوا مشاو بيخيموا حدا البحر واحد الرحلة داو بيبيه ما ذبحوا هذا هو قبلي لا بيذبح لا باغي كاع حويت ديال مولا والله. سيادنا دير لكم الله يصلح.